فريحة صبي لي شوية شاي. حاضر. شو مانك رايح اليوم على الشغل؟ بابا أنا ما قلت لك؟ غيروا دوامي المسائي. الحمد والشكر لك يا ربي، الحمد لله. شو هذا اللي قاعدة عليه؟ ايه هدول من لارا، مجموعة لارا. يا الله. يي لك شوفوا هالنسوان ما أحلاهم، معناها ما عم يلحقوا جوازهم يصرفوا عليهم. يا الله احترقتي؟ انتبهي انتبهي مشان ما تجرحي حالك بنتي. لا بابا. أمي. رح روح على الجنينة. ماشي. أمي. اتركيني اتركيني، لا تقربي مني، لا تلمسيني، طلعتي روحي فريحة، طلعتي روحي. بتعرفي ما نمت طول الليل، ليش؟ بتعرفي ليش ما نمت؟ كنت عم اقنع حالي بالشاب الاول والثاني مين وليه؟ الثاني مين يا بنت؟ مين هو يا بنت؟ مين الشاب؟ وين على اساس قلبك عم يوجعك؟ قلبك عم يوجعك، كم رجال حاطه بقلبك؟ كم رجال حاطه بقلبك؟ قديش نصحتك وقديش ضربتك، قديش خليتك تحلفي. لك بنتي شو أعمل معك أكثر من هيك؟ والله ما بعرف شو أعمل معك، طالعتي لي روحي يا فريحة، ما عاد أتحملك أنا، ما عاد أقدر. إذا أبوك سألني شو رح جاوبه أنا؟ شو رح أقول له؟ قولي لي شو بدي أقول له؟ والله لا يرجعنا على الضيعة، ما رح يكسر راسك، بس أنا ليش خليتك تدرسي وما خليتك خدامة؟ ليش يا فريحة؟ ليش ما خليتك خدامة؟ مشان ما تكوني مثلي، مشان تصيري إنسانة، مشان يقدروا يعاملوكي مثل البشر. لو عرف أبوكي شو رح نعمل يا فريحة؟ والله تبهدلنا قدام الناس، والله كسرتي لي ظهري يا فريحة، والله ما عاد أقدر وقف قدام الناس. والله شو اللي عملتي لك؟ شو اللي عملتيه أنت؟ شو اللي عملتيه فريحة؟ شو عملتي فيني يا فريحة؟ أنا شو بدي أعمل ما بعرف. هلا لوين بدي أروح ما بعرف، على مين بدي أكذب ما بعرف، وشو بدي أعمل ما بعرف، شو بدي أعمل ما بعرف، والله شو بدي أعمل لك؟ أنت ما تركتي لي حل، ما تركتي لي حل، ماني عرفانة شو أعمل فيكي، والله ماني عرفانة. ماني عرفانة شو أعمل، ماني عرفانة، والله ماني عرفانة. أمي ما حدا رح يعرف، والله أنا ما عم بعمل شي غلط، بحلف لك إنه هو بس رفيقي والله. آخ يا فريحة، آخ يا بنتي، آخ والله رح تتبهدلي، والله رح أحزن عليكي ورح انقهر عليكي كثير كمان، ورح أبكي عليكي يا فريحة، والله رح أبكي عليكي كثير كثير. صبرني يا ربي دخيلك، صبرني يا رب. أعطيني الصبر يا ربي، أعطيني الصبر يا ربي، ووقف معي شو أعمل أنا. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.